أن إحدى عجائب الدنيا السبع قد انتقلت إلى الكويت، ففي ضاحية عبد الله المبارك في العاصمة تم الانتهاء من بناء مسجد الصديقة فاطمة الزهراء الشبيه للمعلم التاريخي البارز في الهند تاج محل. فكرة بناء المسجد بهذا الشكل جاءت نتيجة إعجاب القائمين عليه بالمعلم التاريخي الهندي، فتم تنفيذ هذا المشروع بعد موافقة السلطات الهندية. تقدمنا بطلب لوزارة الأوقاف في الحكومة بشكل رسمي، وافقوا عليها وأعطونا موافقات رسمية. بعدها أخذنا موافقة من السفارة الهندية على التصميم الخارجي للمسجد. هو يعني شبيه إلى حد ما بتاج محل الموجود بالهند، ولكن بشكل مصغر طبعا، وأعطيناه أيضا الطابع الإسلامي. واستغرق بناء المسجد مدة 4 سنوات تعرض خلالها لعدد من المشاكل التي كادت أن تمنع إقامة أو تنفيذ هذا المشروع الفريد من نوعه، ولكن القائمين عليه استطاعوا تجاوز الصعاب بعد أن تغلبوا على العقبات التي وقفت أمامهم. قالوا إن في بايب نفط وتبين بايب بعيد عن المسجد وماكو أي بايب، يعني لو في نفط ما يعطونا موافقة بلدية، والخطوط الجوية الكويتية موافقين وشركة النفط موافقين، لأن احنا جريب على المطار يعتبر، لأن لازم تأخذ موافقة من الطيران المدني بالأخص، يعني يقول لك يسمح لك ولا ما يسمح لك تبني جريب على المطار أثناء الطيران أو سقوط الطيران، الله لا يقول. المواطنون القاطنون بالقرب من مسجد فاطمة الزهراء أبدوا فرحتهم لانتهاء العمل في المسجد الذي بات له صيت كبير في الكويت. نفسيا ترتاح لما تيجي طبعا تصلي في هذا المسجد، وانا عندي اصدقاء كثر يعني الصراحه في الشركه معاي كانوا يسالوني وين المسجد اللي نفس شكل التحفة المعمارية اللي هي مقال محتاج محل. فكنت أنا أقول لهم، يعني كان بيننا بالواتسابات وهذا، كنت أوريهم المسجد هذا. يقول القائمون على المسجد إن الأرض تبرع بها المغفور له الأمير جابر الصباح، أما تكاليف بنائه فجاءت من تبرعات فاعلي الخير. مسجد فاطمة الزهراء يعتبر واحدا من أجمل مساجد الكويت من حيث التصميم والزخرفة، ورغم أنه مشابه لدرجة كبيرة لقصر تاج محل في الهند من حيث الشكل، إلا أنهما يختلفان في قيمتهما. محمود قنبر، روسيا اليوم، من دولة الكويت.